الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. فإن من فضل الله تعالى على عباده أن هيأ لهم المواسم العظيمة والأيام الفاضلة لتكون مغنما للطائعين وميدانا لتنافس المتنافسين. ومن هذه المواسم 10 ذي الحجة، فلها من الفضائل والخصائص ما ليس لغيرها من الأيام. فمن هذه الفضائل أيها الأحبة أن الله تعالى أقسم بها، وإذا أقسم الله بشيء دل على عظم مكانته وفضله، إذ العظيم لا يقسم إلا بعظيم. قال تعالى: والفجر وليال عشر. ومن فضائلها أن العمل الصالح فيها ليس كالعمل الصالح في غيرها من الأيام. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام 10. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. ومن فضائلها أيها الأحبة أنها الأيام المعلومات التي شرع الله فيها ذكره. قال تعالى: ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وجمهور العلماء على أن الأيام المعلومات هي 10 ذي الحجة. ومن فضائلها أن النبي صلى الله عليه وسلم شهد لها بأنها أفضل أيام الدنيا. فعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل أيام الدنيا أيام 10. كذلك من فضائلها أيها الأحبة أن فيها يوم عرفة، وهو يوم الحج الأكبر، وهو اليوم الذي يغفر فيه الذنوب ويعتق فيه من النيران. ولو لم يكن في 10 ذي الحجة إلا هذا اليوم لكفاها فضلا وشرفا. وكذلك من فضائلها أن فيها يوم النحر، وهو أفضل أيام السنة. قال صلى الله عليه وسلم: أعظم الأيام عند الله يوم النحر. ومن فضائلها اجتماع أمهات العبادة فيها. قال ابن حجر رحمه الله: والذي يظهر أن السبب في امتياز 10 ذي الحجة لمكان اجتماع أمهات العبادة فيها، وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج، ولا يتأتى ذلك في غيرها. فحري بالمسلم أن يستقبل هذه 10 بالتوبة الصادقة والعزم الجاد على اغتنامها والبعد عن المعاصي. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا لكل خير وأن يستعملنا في طاعته. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.